السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بيكم في قناة عبقريين المعلومات. إن شاء الله النهاردة يا جماعة هنشرح تطبيق تغيير الأصوات أثناء المكالمة، لو بنت عايزة تتكلم بصوت ولد، لو ولد عايز يتكلم بصوت بنت، الكلام ده كله. هنشرح برضو طريقة تغيير رقم تليفونك أثناء المكالمة، لو أنت بتتكلم أي حد في الدنيا وعايز رقمك يظهر عنده برايفت نمبر أو رقمك يظهر عنده بالرقم اللي أنت هتختاره. مميزات من مميزات البرنامج اللي احنا هنشرحه النهاردة، البرنامج بيجمع الحاجتين دول مع بعض. تاني ميزة بنشرحها برضو في التطبيق اللي احنا هنشرحه النهاردة، ان التطبيق بيخليك تقدر تختار رقم الشخص، الرقم اللي هيظهر عند الشخص اللي انت بتكلمه. يعني انا ممكن اتكلم برقم تليفوني، واحط رقم تليفون اي حد يظهر عند الشخص اللي انا بكلمه. يعني لو عايز اكلم اخويا برقم تليفون والدي، هكلم اخويا برقم تليفون والدي من رقم تليفوني انا. طيب خلونا نعرف في الأول إزاي أساسا بيتم تغيير رقم التليفون أو بيتم تغيير الصوت أثناء المكالمة. مفيش تطبيق، خلونا نتفق إن مفيش تطبيق بيعمل الكلام ده على الموبايل. الموضوع ده يمكن موجود على الكمبيوتر، لأن الموضوع كله بيتم من خلال الإنترنت. تمام. تاني حاجة إن مفيش تطبيق إحنا قلنا مفيش تطبيق بيغير الصوت. خلونا نعرف الموضوع ده بيتم إزاي، رقم تغيير الصوت أو تغيير الرقم. انت بتحمل تطبيق عندك على الجهاز ايا كان بقى، التطبيق ده شغال مجاني او تطبيق مدفوع. التطبيق اللي انا بشرحه النهارده بس عايزه الناس تبقى عارفه ان التطبيق ده بيشتغل مجاني لعدد دقائق معينه في اليوم. يعني دقائق معينه في اليوم تقدر تعملها ان انت تغير صوتك فيها او تغير رقم تليفونك. يعني بعد كده، بعد ما تخلص الدقائق اليوميه، بتبدا ممكن تشتري دقائق وتعمل بيها دقائق من خلال التطبيق ده تغير فيها صوتك او رقم تليفونك. طيب، يبقى احنا كده زي ما احنا قلنا ان التطبيق صوتي بيروح من المايك اللي موجود اسفل التليفون للتطبيق. بعد كده التطبيق من خلال الموقع بيغير صوتي ويوصل صوتي للشخص اللي انا بكلمه كصوت بنت مثلا. تاني حاجة برضو نفس الكلام، التطبيق صوتي بيروح من الموبايل للموقع، والموقع بيعمل اتصال بالرقم اللي انا اخترته للشخص اللي انا بكلمه، يبقى كده رقم تليفوني اتغير. طيب خلونا، مش هطول عليكم كتير، انا بس حبيت افهم الناس في الاول الموضوع ده بيتم ازاي، ونروح للتطبيق بتاعنا. والتطبيق بتاعنا بالشكل ده. التطبيق مش موجود في متجر، في المتجر يا جماعة. يعني الناس مش هتعرف تحمله غير من خلال الرابط اللي موجود اسفل الفيديو او من خلال اسم التطبيق. المهم انا سايب لكم رابط تحميل التطبيق اسفل الفيديو. هتضغط على التطبيق بالشكل ده، هيفتح معاك التطبيق بالشكل ده، وهيبدأ يحدد لك الدولة بتاعتك بشكل تلقائي. او لو ما حددلكش بشكل تلقائي تضغط على السهم ده تحدد دولتك. بعد كده هيقول لك دخل هنا رقم تليفونك عشان تسجل في التطبيق. هتدخل رقم تليفونك، وليكن مثلا هدخل رقم تليفوني بالشكل ده. كده دخلت رقم تليفوني، وهبدأ اضغط هنا على علامة تسجيل الدخول. بعد ما ضغطت على علامة تسجيل الدخول حولني الواجهة دي زي ما حضراتكم شايفين كده. بيقول لي ادخل هنا رمز الأمان. لازم يكون في رمز أمان للتطبيق ده، عشان دقايقك اللي انت بتشتريها، او عشان اي حاجة في الدنيا انت بتعملها، او عشان تسجيلات المكالمات اللي انت مسجلها. المهم، هتضغط وليكن مثلا هدخل رقم تليفوني بالشكل ده، الرقم الشخصي او الرقم البن، رقم الباسورد بالشكل ده، وهبدأ اضغط على علامة صح دي. بعد ما عملت الكلام ده كله، هتبدأ تظهر لي الواجهة اللي حضراتكم شايفينها دي. الواجهة دي بيقول لي هنا ادخل رقم الشخص اللي انت هتكلمه. ممكن تجيب الرقم هنا من سجل القائمة بتاع تليفونك، او من الاسماء عندك في التليفون. وهنا بيقول لك ادخل الرقم اللي انت عايزه يظهر للشخص اللي انت هتكلمه ده. يعني هنا بيديك امكانية كمان ان انت تدخل رقم تليفون يظهر للشخص ده، اي رقم انت تختاره. يبقى انا هدخل هنا رقم تليفون الشخص اللي انا هكلمه، وهدخل هنا الرقم اللي انا عايزه يظهر له. لو عايزه يظهر له برقمي عادي، انا ممكن اخليه يظهر له برقمي. لو انا طبعا هغير صوتي من هنا. طيب، يبقى هنا بحط رقم تليفوني، هنا بحط الرقم اللي هيظهر له. هنا بختار لو عايز اكلمه صوت بنت، هنا اللي بختار لو بنت عايزه تتكلم بصوت ولد. هنا لو عايز الموضوع يتم عادي، لو هغير رقم تليفوني بس. كده الناس فهمت الموضوع ماشي ازاي. هنا طبعا الخانة دي لو كده يبقى مش هيتم تسجيل المكالمة اللي انا هعملها. لو عملت كده يبقى هنا هيتم تسجيل المكالمة اللي انا هعملها. طيب، بعد ما اعمل الدقائق اليومية بتاعتي والدقائق تخلص ومش هتفتح معايا مثلا غير تاني يوم او كده، ممكن اشتري دقائق من هنا. يعني حضرتك ممكن تروح للخانة دي وتشتري منها دقائق. هتلاقيه موفر لك كذا باقة من الدقائق للمكالمات. طيب انا هنا لو حابب مثلا اسجل المكالمه بتاعتي تظهر هنا. المكالمات اللي انا مسجلها في التطبيق هتبدا تظهر معايا بالشكل ده هنا.
طيب أنا دلوقتي لو حابب أغيّر الباسورد بتاعي، بتغيّر الباسورد بتاعك من هنا. لو حابب أخرج من التطبيق بقى ده كلّه وخلاص أنا خلّصت اللي أنا باعمله، بتبدأ حضرتك تضغط على الخانة دي، اللي هو مغادرة الموقع، بيبدأ يقفل معاك التطبيق بالشكل ده. ده كان شرحنا النهارده، أتمنى الناس تكون استفادت من الفيديو ده واستفادت من الشرح ده، وأتمنى تعمل اشتراك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. إن شاء الله هننزل شروحات مفيدة للناس كلها، الناس كلها تستفيد منها. وما تنساش تعمل لايك للفيديو لو الفيديو عجبك، و... وتعليق طبعا، التعليق يهمني جدا، يهمني قوي تعليقك. هيحسسني أكيد إن أنا بنزل حاجة مهمة أو حاجة الناس بتستفيد منها، و... وبستفاد جدا طبعا من تعليقات الناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، انتظرونا في فيديو جديد.